وده اخر انذار ليك. ماشي يا اسطى، هروح اجيب ميه دلوقتي، على الله الاقيك اتحركت من مكانك. يا عم روح، هتعمل لي ايه يعني؟ هتنونو لي يعني؟ يا عم روح. وانا بتكلم هندي ولا ايه؟ لا ارجع على مكانك. هو في ايه؟ ثابت يا ابني انا مش عايز امد ايدي عليك، انت اللي بتضطرني اعمل اوعى كده. تكون فاكر انك بتهددني، على فكره انا ما بخافش. ولا خد يلا خد انا ايه؟ خلاص يا عم. لازم اديك على دماغك يا عم يعني. انا ما بخافش. بتخاف؟ بخاف. طب بقى طب تعالى بقى والله. طب يكون في علمك بقى انا ما بخافش. لا بيروح امك بخاف والله. وحياتك بنظره. طب ممكن اجي معاك؟ ايوه تجيب معايا ورا تكسب. تعال. مساء الخير. وامرني. انا اسف على ازعاجك. عايز ايه انت؟ من فضلك بس كنت حابب اخد اللعبه دي. وانا ماسكك؟ ما تاخدها، لا مالك في ايه؟ لا العفو ماليش، بس هي هيبه سعادتك بس. ما تخلص يا شكرا على اذنك. مين وروني؟ انت بقى اللي عامل اخشى على سيدك، انت لسه هتتكلم معايا.